بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. النهارده كام؟ النهارده 12 ابريل 2009. ما زلنا بنتابع طلبة اللي هم في الانتراكتيف ميديا 2 واللي في مشروع تخرج. احنا وصلنا المرة اللي فاتت عند ايه؟ وانا عجبني حاجة ان الناس على اخر المحاضرة المرة اللي فاتت لما دردشنا بعد المحاضرة بقوا عارفين الخطوات بالارقام. يعني انا ببدأ بعمل ميرج، بعمل التسمية، ازاي اعمل فلاتين صحيح، ازاي اضبط الايفكت بتاعي عشان لما ادمجه ما يتغيرش لونه، مساحات الزراير، لاي اوت، التسمية، كل الكلام ده. فانا عايز النهارده احتمال يكون هو الجزء الاخير. يعني خدنا المحاضرة اللي فاتت والمحاضرة دي، الجزء الاخير في ايه بقى؟ الجزء الاخير ده طيب قبل ما ابدا في الجزء الثاني واحتمال يكون الاخير اللي هو ازاي بنصدر للدايركتور، نبدا بالاسئله لو حد عنده اي استفسار، ومن الاسئله زمايلكم برضو يستفيدوا. الاستاذه احلام، عندك اي استفسار؟ قولي يلا. ده سؤال في الدايركتور، هنيجي للدايركتور دلوقتي. عايز اي حد عنده سؤال في اللي احنا قلناه المره اللي فاتت، اتفضلي. تمام. امم كوبي ميرج وبعد كده بعمل له باست. كملي طيب سؤالك. حلو. لير بروح. تمام. كويس، سؤال جميل جدا جدا جدا. المره اللي فاتت لازم الناس تشوف الفيديو اللي فات ان الزرار ده بقى مستقل اهو، والاكزit نفس النظام والمين نفس النظام. لما عملنا اباوت سي دي المفروض كان فيه هنا اللير الاساسي الكلمه الاساسيه بنعملهم ميرج في بعض او نمسحه. يعني مجرد ما انا عملت الكوبي ميرج اللي عملناها في الفايل اللي فات وباست، حطها على نيو لاير، ولكن ممكن اضغط مع اللاير اللي كان موجود الاصلي، او ان انا امسح اللاير الاصلي واخلي النسخه اللي انا عملتها من الكوبي ميرجد. سؤال تاني، طبعا الناس اللي بتشوف الفيديو لازم ترجعوا للفايل الاولاني، لان احنا ساعه ونص كنا بنعمل هاندلنج للتصميم ده، ضبط وربط ليه ازاي يروح للدايركتور. ها مريم، عندك اي سؤال؟ منى، عندك سؤال تاني في الموضوع؟ لطيف، عندك؟ حلو. في الدايركتور بيتحركوا مع بعض ازاي؟ بصوا يا اخوانا، في حاجه لو عملناها حتى بدون ميرج ممكن تخلي كله يتحرك مع بعض. بص معايا، انا عامل اهي كنترول الت شيفت وكنترول الت شيفت، التلاته سيلكتد، فلو اتحركت هيتحركوا مع بعض حتى لو انا مش عامل كنترول اي عشان اعمل طيب. لكن لو متحركين مع بعض ومفيش سيلكشن يبقى مليار في المية انت عامله كنترول اي، يعني كلهم مع بعض على نفس اللاير، وده خطأ. كل واحد لوحده، لازم كل واحد لوحده. تمام. طيب، حد عنده اي سؤال تاني في الفوتوشوب قبل ان ننتقل للدايركتور؟ اتفضلي. تاني سؤالك. سؤال جميل جدا جدا جدا، سؤال جميل. هي دلوقتي عندها باك جراوند، والباك جراوند ده فيه تكست بوكس اهو. بسرعه اعمل لكم نموذج سريع اهو. هي عندها باك جراوند ما، والباك جراوند فيها ده التكست بوكس بتاعك، صح؟ طيب، بغض النظر في مكان اهو اللي هعرض فيه النص، صح؟
والمتغير فقط النص، صح كده؟ فهعمل ايه؟ يعني على سبيل المثال مثلا عندي ده النص بتاعي، النص. هعتبر ان كل دول ويا بعض، يعني اعتبر كل دول مع بعض. وادي عملت كنترول جي، ولو انتم مثلا ايه على اساس ان انا ايه افرقهم كانهم ايه لير منفصل، يعني ده حاجه وده حاجه، واصغرهم مثلا عشان هنحس بالاختلاف الشديد. يبقى عندنا لير اهو لير اهو، صح؟ انا ما بعملش ميرج، بخلي اللير ده لوحده واخلي اللير ده لوحده. اسمي ده مثلا تكست 1 واخلي التاني 2، صح ولا ايه؟ 1 و 2، حلو الكلام. وده ثابت، والخلفيه واتيفر الخلفيه ايه تبقى ثابته. وهنا اقول معلومه مهمه جدا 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 محتاجه منكم تركيز. ايه هي المعلومه؟ لما يكون عندك سب منيو 1 و2 و3 و4 ومليون داخل مشروع معمول بالدايركتور، انا عندي المين منيو واحده والسب كتير، في منكم عمل ايه؟ خلى السب هي عباره عن مجرد نص يظهر في قلب الشاشه الرئيسيه، فيدوس على حاجه يطلع النص بتاعها، يدوس على حاجه يطلع النص بتاعها، يدوس على حاجه يطلع النص بتاعها. ممكن يحط صوره مختلفه، ممكن يحط هيدر مختلف. طيب معنى كده ايه؟ خلي نفس التصميم بتاعك بمحتوياته اللي هو بتاع المين ممدود على طول الدايركتور، هنقول دلوقتي بالتفصيل في الدايركتور. وخلي المتغير فقط هو السبرايت اللي هو بتاع النص. مش كل مرة تيجي منزل لاير بتاعت التصميم تاني وتعمل لها حركة تاني، فبالتالي يحصل تباين ما بين حركتين مع ان الصورة واحدة والباك جراوند واحدة. وهنشوف الكلام ده كله في شغل زميلتكم دلوقتي. ده نموذج سريع. لا، التكست لوحده. تمام؟ طيب بصوا معايا، حد عنده سؤال تاني قبل ما نروح للدايركتور؟ لطيف عندك؟ اي سؤال في الفوتوشوب قبل ما نروح للدايركتور؟ اي سؤال؟ طيب تعالوا نروح للدايركتور على طول. انا هفتح البروجرامز، اخش على ماكروميديا، على ماكروميديا دايركتور ام اكس. طيب انا هخش على الدايركتور بتاعي. انا عايز اعمل ايه؟ نعمل مقدمة سريعة زي ما عملنا على الفوتوشوب المرة اللي فاتت بسرعة كده. الدايركتور زي ما انتم شايفينه كده هو نافذة، انا بكون قاسي عليه شوية، هو برنامج قليل الادوات. نعم، يعني ايه قليل الادوات؟ يعني هو بيعتمد على الهاند ميد اكتر. لو جينا نقارن بين الادوات اللي موجودة في برنامج الدايركتور وعدد الادوات اللي موجودة في برنامج الفوتوشوب مش هتيجي 1/100. لو جينا نقارن بين الادوات اللي موجودة جواه وبين الادوات اللي موجودة داخل 3 دي ماكس مش هتيجي 1/1000. هو ايه؟ شوية قوائم، تمام، وكنترول 7، بعض الحاجات الخفيفة البسيطة وشكرا. ولكن كنترول شيفت يو يفتح لكم زي ما انتم شايفين كده نافذة برمجة، مش عارف ايه نعمل ايه. تمام؟ كيف نستخدمها؟ انا في دورة اديتها للاستاذ كيلاني في برمجة الدايركتور، يمكن هو قال لكم على حاجة زي كده قبل كده. الدورة دي مسجلة 10 محاضرات، خدوها اسمعوها، هتخليكم متقدمين ومحترفين جدا في برمجة الوساط المتعددة، لان ليها. نعم، هي في الدايركتور، هي اصلا يعتبر اهم واقوى مالتي ميديا اوثرنج تول الدايركتور. تعملي بيها مسابقات تلفزيونية، تعملي بيها العاب الكترونية، تعملي بيها يعني
على سبيل المثال بصوا معايا هنا، هقولكم تعملي فيها حاجه زي ايه. اللينجو لغه مهمه جدا ومتقدمه جدا جدا. بصوا هنا، لو دخلتوا هنا كده لو دخلتوا مثلا على تعلم صناعة المسابقات التلفزيونية اهو، ده الدايركتور. دي مسابقة انا كنت عملتها في رمضان الماضي اسمها الشارقة وجهتكم، كانت بتيجي 11 مساء بطريقة الامارات على تلفزيون الشارقة مع الاعلامي علي الشريف. فحتى انا بعد ما خلصت المسابقة تنفيذها قمت رافعها عندي على الموقع بتفاصيل معينة، ازاي تم التصميم، ازاي تمت برمجة اللعبة، فقط فوتوشوب ودايركتور فقط، والسكور بتاعه عامل ازاي. هنا بنكتب الكود وشكل الكود عامل ازاي الى اخره. عايز تعرف خش هنا في دورة شارح فيها عن اللينجو، درس اول وتاني وتالت ورابع، كل ده عن اللينجو. لازم تسجلي يعني؟ لا مش لازم تسجيل، بس التسجيل بيفيدك في حاجة، ان مجرد ما بتسجلي اي جديد بيطرأ بيجيلك بيه ايميل. المهم نرجع لموضوعنا. فالدايركتور هو برنامج قليل الادوات يحتاج منك الى هاند ميد كتير، ويحتاج الى فهم طبيعة البرنامج. طيب برضو بدون مقدمات، بدون ما نخش نظري كتير، تعالوا نبدا على طول في شغل زميلتكم. انسرت ميديا لايف ميديا فوتوكاستر. عشان ابدا اعمل لازم اجيب الشغل بتاعي من الفوتوشوب للدايركتور. برضو قبل ما ابدا هقول لكم اللي عايز ياخد اساسيات الدايركتور قوي وتعرف على التولز اكتر، الدروس الموجوده هتبدا معاه من الصفر. وبرضو خد المعلومه دي، كنترول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0، كل واحده فيهم ليها استخدام في الدايركتور. يعني على سبيل المثال كنترول 1 شو اند هايد الستيج، و2 شو اند هايد الكنترول بانل، و3 شو اند هايد الكاست ويندو، وال4 شو اند هايد السكور، وال5 شو اند هايد البينت الى اخره، لغايه كنترول 0 شو اند هايد السكريبت ويندو. عايز اقول لكم ان في ناس اشتغلت على الدايركتور، كانوا طلبه عندي عملوا ده. تخيلوا دي معمولة بالدايركتور. انا ليه بديكم مثال ده؟ عشان تعرفوا ان شغلكم بالنسبة للدايركتور بسيط، فما تتخضوش. دي جيم معمولة كاملة فروم A to Z بالفوتوشوب والدايركتور. الجمعية الإعلامية بتحضر لنا دلوقتي محاضرة ثمينة هنعرض فيها الكلام ده كله بإسهاب إن شاء الله. أهو لو عملنا لود ميشن 1 و 2 و 3 1، تخيلوا دي كلها بالدايركتور. كيف سجلوا في محاضرة الجمعية الإعلامية؟ معايا شايفين عاملة ازاي؟ اهو هنقعد نلعب بقى ولا طيب خلينا نخرج. ودول الناس اللي عملوها. نعم 108 ساعة في 3 شهور. ده التيم اللي عامل الجيم. طيب يعني مثلا طيب ندخل على الدايركتور. برنامج مهم جدا، برنامج ثقيل متقدم، اللي منكم هياخده ان هو مذاكرة مش مجرد مشروع وخلاص هيستفيد منه جدا. عايز اجيب الشغل من الفوتوشوب للدايركتور، دخلت على انسرت، على ميديا لاب ميديا، على فوتوكاستر. طبعا اي حد ما عندوش الفوتوكاستر يعمل ايه؟ ياخدها مني او ياخدها من اي حد. وايه اللي يحصل؟ بصوا معايا على سبيل المثال، مثلا في هنا فوتوكاستر مثلا اهي فوتوكاستر اهي، انت خدتها مني بشكل او باخر وبقت معاك اهي. تعمل ايه؟ رايت كليك تقول له كوبي، تمام، وتيجي رايحين على مكرومين الدايركتور كده، تعملوا رايت كليك تقولي له
properties open file location عشان يوديكي على الباس بتاعت الدايركتور على طول. تخشي على اكستراز رايت كليك تقول له ايه بيست، عشان لو انت دخلتي على الدايركتور بتاعك ما لقيتيش فيه جوه انسيرت كلمه ميديا لاب ميديا. طيب ما عندكيش تعملي الحركه دي، تاخدي مني فوتوكاستر وتعملي الحركه دي. انا هديكي نسخه. طيب لما تقولي فوتوكاستر وتخش على اباوت لازم تكتبوا السيريال ده 5 6 8 2 2 2 معايا. طيب من قائمة insert media lab media اقول له فوتوكاستر. فين الشغل بتاع زميلتكم؟ بصوا الحركة السريعة البسيطة دي، وانا جوه الفولدر بتاعي بدل ما اخش على دي على 2009 على ام على ما، طب ما اقف هنا واعمل كوبي واجي هنا واعمل اوبن، صح ولا ايه؟ وايد كشخه. تمام. واجي مختار المين بيج بتاعتي واقول له دبل كليك وفتح لي الشغل اهو قدامي. طبعا في نقطه قبل ما تستخدمي الفوتوكاستر لاول مره في اعداد لازم تعمليه سيادتك. ايه هو؟ اللي هو insert media lab media فوتوكاستر. تاكدي ان الضبط ده عندك، يعني مختاره 32 واختارتي سيلكت واختارتي كيب واختارتي وايت والباقي نون. مش عيد، ما هو معاك الفيديو، معاك ملف الفيديو براحتك اسمعيه مليار مره. تمام. يبقى قبل ما ببدا استخدام الفوتوكاستر لاول مره بعمل الضبط والاعداد ده. تمام. طيب تعالي على المين بيج واخترنا. ازاي اخترت الموضوع كله؟ وقفت على اول واحده ونزلت تحت خالص شافت اخر واحده وقلت له اوكي. بعد ما قلت له اوكي وقفت على اول لاير مسكت شيفت اخترت اخر لاير فحدد ما بينهم ميديا لاب ميديا. نعم. طيب انا لسه قايل ايه من شويه؟ لو ما لقيتوش عندك يبقى لازم تاخدي مني الفوتوكاستر وتنزليها زي ما انا قلت. ما هو ممكن ما تلاقوش عندك. نعم ضغط. طيب نزلت الشغل اهو معايا نزل عندي. طيب اهوت تعالوا بقى نشوف الشغل الجميل بتاع زميلتكم. طيب انا محدد كل الشغل بتاعي، هل اخده كله وانزل بيه على الستيج؟ خطأ. بعمل ايه بقى؟ بمسك كنترول والغي الرول، الغي الرول، الغي الرول. حلو الكلام. ليه الغي الرول بتاعي؟ طبعا الرول ده احنا قلنا المره اللي فاتت وشرحناه واحنا بنعمله، هو عباره عن الحاله حاله الرول اوفر. يا ايثار لما بخش بالماوس على البطن كده اللي بيحصل شكله بيتغير، صح؟ كانه تفاعل مع الماوس. فالرول اوفر ستاتس الرول اوفر ايمج احنا بنعملها منفصله وبنستدعيها بالبرمجه لما الماوس يخش على السبراي بتاعتنا. فانا اي حاجه هستدعيها بالبرمجه، اي حاجه هتيجي مع اكشن برمجي بخليها في الكاستم ويندو واستدعيها بعدين ما باخدهاش معايا. فطرحتها. ازاي طرحتها؟ كان كله معمول له كده جمع، مسكت الكنترول عملت كليك